C'est bien. Les enfants de la maison vinrent m'inviter à jouer. الدراري ديال هذيك الدار اللي مشينا لها ديال في السكنه ديال العيشه عيطوا ليا باش نلعب. Ils formaient un petit groupe de 4 garçons et 3 filles. وداروا مجموعه فيها 4 ديال الدراري و3 ديال البنات. Je n'ai jamais su leur nom. عمري عرفت سميتهم. L'aînée ديك الكبيره فيهم une fillette de 9 ans. بنت عندها 9 سنين. Me prit sous sa protection. خداتني باش تحميني. الشماتة كانوا البنات وكانوا كيحاميو عليه. نوغرا معذور فيه كثرت الهضره وكثرت ديسكريبسيون. ممكن يكون باقي حي احمد الصفري وين كتقولوا عليه هادشي. Alors nous grimpâmes sur la terrasse. واش هادشي وقع له ولا غير كيعاود؟ رومان اوتوبيوغرافيك وقع له ولكن ضروري ديال المنحه والزيره وداكشي. سي بيان داكشي علاش سميناه رومان اوتوبيوغرافيك. سي با اون اوتوبيوغرافي ماشي سيره ذاتيه صحيحه 100% ولكن رومان روايه ديال سيره ذاتيه. يعني فاش كنقولوا روايه سي اوتوماتيكمون شي حاجه ديال ليماجيناسيون شي حاجه ديال الخيال. خلطنا هنا الخيال بالواقعي باش عطانا هذه الروايه هذه. سي بيان. وملي جينا نعاودوا بيان سور على حياتنا شكون باقي عاقل على صغرو بالتفاصيل بحال هكا؟ لا ماشي قدك كاع. باش قلت لك انا رومان اوتوبيوغرافيك. سي بيان شباب. نو غرامبام سور لا تيراس طلعنا للسطيحه avec de vieilles couvertures et des peaux de mouton. طلعنا بفراش قديم و لي بو دو موطون يعني دوك الهيدورات يعني ديك الهيدورات ديال الكبش. Nous sommes vite fait d'organiser un salon de réception. وقال دينا واحد الصالون ديال الاستقبال يعني كيلعبوا الضيوف. Une boîte de conserve rouillée posée sur trois cailloux jouait le rôle de samovar. C'est bien. واحد البواط دو كونسيرف rouillée ça veut dire واحد البواطه ديال المصبرات بحال ديال المطيشه ولا السردين وسطها محطوطه ودي فوق 3 ديال بيان سور 3 ديال الحجرات بحال درنا لها بحال الكامل ساموفا. D'autres cailloux posés sur un disque de papier faisaient office à verre de thé. وشي حجر حطيناهم بيان سور على واحد الورقه بحال الا راهم بيان سور دي فيغ اتي بحال راهم هما اتاي كيسان ديال اتاي. Nous sirotâmes gravement un thé mythique. وجالسين كنشربوا بيان سور اتاي ميتيك اسطوري خيالي مي كومبيان ديليسيو ولكن بنين بزاف. مونجام دي غاتو ايماجينير وكناكلو الغاتو خيالي. ديستريبيون دي كومبليمون اليني ديفي وكنشكروا هذيك البنت الكبيره فينا كنقول لها حيت جبتينا عندك نوتر اوتيس المضيفه ديالنا الضيفه اللي ضيفتنا. Ensuite nous décidâmes de jouer à la mariée. من بعد قررنا باش نلعبوا العروسه. هو كلاب العروس راهم يكونين هو اللي طلع عروسه غير هو عروسه. وخليت من العاده ديالنا خلات العروسه. Alors la plus petite des filles fut choisie pour figurer la mariée. هذيك البنت الصغيره اختاروها باش تلعب هي الدور ديال العروسه. L'aînée se contenta du personnage de la نقافه وديك البنت اللي عندها 9 سنين درت الدور ديال النقافه. Une de ces femmes expertes dans l'organisation de telles cérémonies. وحده من هاد العيالات اللي ديجا لعبه هاد الدور وعارفه اش كدير. Elle descendit chercher un bout de foulard ونزلت لتحت باش تقلب على شي طرف ديال الفرانه. دو روج بور لي جو مشات تجيب شي حاجه حمراء باش ديروا لها حيت شدو والله ما عذرك شدو كاع نيت حناكه. Dans mon timoine finement pulvérisé pour noircir les yeux باش تقلب على الكحل باش تكحل عينيها. ويلو من هذه. La mariée fut installée sur un coussin. ديك العروسه جلست فواحد الكوسان سا فيدير فواحد الكرسي لا فواحد الكوسان سا فيدير شي حاجه بالقطن بحال الداري صغير هكا سي لو كوسان كنقول الكوسان ديال الطوموبيل يعني الكرسي ديال الطوموبيل كيكون مقطن. دون ان فاكارم دو يويو اون الصغار تعاود اي دي شون امبروفيزي وشي غنى ما نفهمش. لا نقافه بروسيدا سولون لوزاج او ماكياج بدات لها بالماكياج الى لابيمون دو لا جون فيونسي وبزات كتلبس لديك البنيه الصغيره. اي لا في بلا دون كوفرتور اون كيز دو غاب وبيان سور خطاتها من بعد بواحد الكوفرتور بواحد الملايه بحال داك الخمار اللي كيديروا. لورنا دو بابيي اجوري وزوقاتها بواحد المرصويات ديال بحال الورد مرصويات ديال الورق ورشاتو عليها. Simulant grossièrement des bijoux.
s'éloigna pour admirer son l'ouvrage. فالسلام رجعت له باش تشوف هاد العريسة. L'une des garçons mue par un instinct de méchanceté ramassa une poignée de terre et la jeta à la figure de notre mari. واحد من دوك الدراري اللي متميز بحس عدواني هز واحد الكبشه ديال التراب ولحها على ديك العريسه الصغيره. لو درام لا ماشي هو l'un des garçons واحد في دوك الدراري. Le drame se déchaîna وهنا بدا الصداع. La mariée et ses invités ديك العروسه والمعروضين se mirent à rire بداو كيغوتوا à se battre كيدابزوا à courir dans tous les sens بداو كيجريو الناس في السطح حيت رش عليهم التراب. Le visage barbouillé de larmes et de marve الوجه مسخ بالدموع والكحل. Je hurlais comme tout le monde تنغوت بحال البشر sans savoir pourquoi بلا ما نعرف علاش كيغوتوا. J'essayais de me dégager des bras de la grande fille qui déployait de vains efforts pour me calmer. وكنحاول نتفك من يدي ديال ديك البنت الكبيره اللي كتحاول ما امكن باش تسكتني. Une des femmes monta distribua des taloches et des insultes. وحده في دوك العيال ديال الدار طلعت وبدات كتوزع الطالوشات تصرفيق et des insultes والخطا. traita de démon innocent et coupable. وجمعات بيان سور الجنون جمعات لي زينوسون et les coupables البريئين واللي دايرين كلشي قالت لهم يا الجنون. et me descendit sous son bras comme un paquet pour me remettre à ma mère. ورجعتني في يدها شدتني في يدها وهبطتني بحال شي باكيه comme un paquet comparaison comme un paquet c'est bien pour me remettre باش تردني للوالده. je suis encore des reproches injustes حتى هنا تعرضت les reproches الزعف. ma mère me menaça de ne plus jamais m'emmener nulle part. الوالده وعدتني ولا هددتني باش ما عمرها تديني لشي بلاصه اخرى حيت كنحشم بها حشمت بها في الحمام حشمت بها دابا. ma mère et son ami se remirent à parler de رحمة. لالا زبيده ولا لالا عيشه رجعوا عاود كيهضروا عليها رحمة. bien sûr la femme du fabricant du charri bien sûr مرت هذاك اللي كيقاد لي شاري de فاطمه البزيويه et tante كنزه لا فويون. وهضروا على فاطمه البزيويه و tante كنزه. ma mère raconta sa réconciliation avec sa voisine du premier étage. والوالده عاودت المصالحه ولا التصالح ديالها مع جارتنا ديال البروميير ايطاج اللي هي رحمه. l'escapade de زينب والهروب ديال زينب واختفاء ديال زينب. لو غوبا اوفار او وداك المكان اللي عطاو للفقراء. il faisait l'éloge de رحمه. من بعد بدات كتمدح رحمه. il regrettait son moment de mauvaise humeur qui avait provoqué la dispute. وردات هذيك المدابزه اللي دابزات مع رحمه باللي هي بيان سور c'est un mauvaise humeur. هي ما كانتش في قالتها سي بيان كي ما كانتش في قالتها هي اللي سببت هذاك الشيء. رحمه devenait une charmante jeune fille. رحمه ولات هي بنت بيان سور charmante بنت بيان سور زوينه ولات رحمه سي سيرفيابل خدومه لداك الشيء قالت ولا زويده كدير سي اونيت ولات مرا شريفه. سبحانك يا مبدل الاحوال. et puis dit ma mère elle est si jolie. ومن بعد قالت الوالده وزوينه بزاف توجور سوريون ديما كضحك توجور فيف ديما نشيطه. son mari peut remercier Dieu راه راجلها دريس العواد خصو يشكر سيدي ربي de lui avoir fait présent d'une brune si délicieuse. ملي عطاه وحده الصميم مرا بنينه بحال رحمه. الله نيم شوف نيم tu pas cette peau aller au grain si fin. قالت لها واش ما كيعجبكش داك اللون الصميم مر الالي او غران اللي محبب. سي غران زيو كيري وعينيها الكبار اللي كيضحكوا. نيس با كيل بوسيد اون جولي بوش او ليفر فير. واش رحمه بانتكش باللي عندها واحد الفم زوين وشنو يفهم مسدودين على شكل بيان سور ان بو بودوز. وشنو يفهم من فوق من شويه. لالا عيشه ابروفي قالت لها واه داك الصح. اوبيني دو شاف سوبيرا دو كونتونتمون. من بعد دارت لالا عيشه سبتي خراب بصح. مي ما مير اونشينا ديجا ولكن الوالده زادت قالت فاطمه la voisine d'en face n'a pas été non plus oubliée par le créateur de jolis yeux noyés de douceur. وحتى فاطمه ما ننساش نشكر سيدي ربي حيت عندها واحد العينين غارقين